السلام عليكم. اليوم نحاولوا نكملوا على التوتوريال اللي درنا المره اللي فاتت، ونحاولوا نخدموا على المونتاج ديال لي كارت فيزيت سور انديزاين. الوغ هادو هما لي كارت فيزيت اللي خدمنا المره اللي فاتت، الريكتو والفيرسو. اون فا اوفرير ان نوفو دوكيومون سور انديزاين. الوغ فيشي نوفو دوكيومون. هنا كنحطوا لي بارامتر ديال لا تاي ديال A3+. المونتاج يكون في اون A3+، وكل واحد فيكم يحاول يشوف الامبريمور ديالو شنو هي لا طاي ديال A3+ ديال لا ماشين اللي عنده، حيت كيختلفوا من ماشين لماشين. الوغ اللي كنتعاملوا انا معاهم عندهم 483 ملم في 392 عفوا ملم. ابخي كنديروا دو باج، و لي زوطخ بارامتر ديال الكولون والغوتيير نخليهم يعني اون سول كولون، غوتيير زيرو، لي مارج زيرو، ما نديرو لا فرون بيردو لا مارج لا حتى شي حاجه. ابخي نمشيو للفيشي ونامبورتيو الكارت فيزيت ريكتو وحده، ولا كونترول دي. كنديرو كونترول دي بوغ امبورتي ان فيشي. ملي كنامبورتيوه كنحطوه الفوق على اليسار، كنامبلاسيوه وكنكليكيو جوست ان كليك باش يحطوه بلا طاي غيال ديالو. ابخي ممكن نقصو من هذوك الجنيبات ديالو شي شويه باش نربحو بلوس ديسباس، وكنمشيو لإديسيون اكزيكوتي اي ريبيتي اللي هي كونترول الت او. كتخرج لنا هاد لا فونيتر، وهنا كنختارو لو نومبر ديال لي ريبيتيسيون اللي باغي نديرو على حساب يعني لاسباس اللي عندنا. الوغ هنا كندوبليكيو ولا كنديرو لا ريبيتيسيون ديال الفيشي ديالنا ولا لا كارت فيزيت ديالنا 5 فوا. وإلا لاحظتوا بان الديكالاج يكون 63 ملم، يمكن يكون 1 ملم دو بلوس ولا 1 دو موان. يعني كنحاولوا نفوتوا هذاك العرض اللي عطيناه في الاول حنايا لاكارت فيزيت اللي كان هو 54 ملم. كنبداو نزيدو كنحطوا هذاك 54 ملم تما في الفيرتيكال، وكنبداو نزيدو نطلعوا العدد حتى كنوصلوا لواحد يعني ان اسباس ولا ان نومباتمون ريزونابل ما بين لي كارت فيزيت. لا ميم شوز نديروها يعني باش نعمروا لا طاي ديالنا كامله. نسيليكسيونيو هذوك لي كارت فيزيت اللي درنا في الفيرتيكال كاملين، ونمشيو لإديسيون اكزيكوتي اي ريبيتي كونترول الت او اختصار ديالها. كتخرج لنا لا ميم فونيتر، وكنديرو لا ريبيتيسيون 4 فوا ديال هذيك لا كولون اللي اختارينا. وهنا عاوتاني تنخدمو على لوريزونتال سكيفي هذاك العدد اللي كان عندنا ديال لارجور ديال لا كارت فيزيت كنبداو نزيدو عليه بشويه بشويه حتى كنوصلوا لومباتمون ريزونابل اللي كيبان لنا مزيان. وديما خدموا نتوما مكوشين على لابيرسو باش كيبان لكم شنو كديروا. الوغ هذا هو الريزولطا فينال ديال لي كارت فيزيت. عمرنا بهم يعني لاسباس ديالنا كامل. غير خصنا نتاكدوا انهم في السونتر. بور سولا كنمشيو للالينيومون، كنمشيو لواحد لوبسيون لتحت aligner sur la page. Après on aligne verticalement et horizontalement على هادوك. كنكوشيو على هادوك، كنكليكيو على هادوك لي بوطون اللي مكوشين عليهم بالصفر. ابخي تيولي الدوكيومون في لو سونتر. من بعد كنكوبيوه، كنمشيو لا دوزيام باج، كنديرو بوطون دروا ديال لا سوري وكنديرو كولي سور بلاس. كوم سا كيجينا لو دوكيومون يعني كولي في السونتر. من بعد كنسيليكسيونيو هادوك لي كارت فيزيت غروبي اللي عندنا، وكنمشيو لوبسيون ديال لي ليان. الا لاحظتوا ملي كنكليكيو على لي ليان كيخرجوا كيبانوا لنا بانهم سيليكسيوني. كنمشيو لهادوك لي 3 بوطون اللي في الجنب، كنمشيو بوغ غيديتيو لو ليان اللي عندنا. كيعطينا لو دوسي فين سجلنا لي كارت فيزيت ريكتو فيرسو. هنا كنفهموا علاش اكسبورتينا كل واحد بوحدو باش جينا سهله وينقصوا علينا لي كليك. الوغ هنا بلاص ما نكليكيو على الريكتو غادي نمشيو للفيرسو وغادي نسيليكسيونيو لو فيرسو، ومن بعد نديرو اوفرير. وإلا لاحظتوا راه ليماج الاولانيه على اليسار تبدلات ولا فيها الفيرسو، وخرجت لنا هاد لا فونيتر اوتوماتيكمون حيت كنا سيليكسيونينا كاع لي زيماج. وغادي نديرو هاد الطريقه في يعني نبداو نعاودوها، نبداو نكليكيو على الفيرسو اوفرير، الفيرسو اوفرير حتى نساليو لي زيماج اللي عندنا كاملين. الوغ دابا عندنا الفيشي ديالنا واجد، recto le verso, ils sont centrés
باش كوم سا لامبريمور ملي كيوصل ليطاب ديال الفينيسيون كيسهل عليه انه يفيريفي يعني الطيوح سكون ابل الطيوح يعني الريكتو كيكون سوبربوزي على الفيرسو وخص هادوك الخطوطه ديال الديكوب يكونوا محطوطين على بعضياتهم قدر الامكان. من بعد نكسبورتيو الفيشي ديالنا بي دي اف نمشيو للفيشي بارامتر بريديفيني ادوب بي دي اف كاليتي سوبيريور. كتخرج لنا هاد لا فونيتر نمشيو للجينيرال تنديرو توت. هاد المره ما غاديش نديرو لا فون بيردو لا والو يعني في هذيك ليطاب وكان اكسبورتيو وكيعطينا الفيشي فينال بحال هكا سو فورم بي دي اف. ديما الفورما بي دي اف هي لا ميور بوغ امبريسيون. اذا هذا هو الريكتو الفيرسو فينال اي فوالا كوم سا عندنا هاد الفيشي. ممكن تبقاو غير تبدلوا لي ليان منين تخدموا بوغ ان اوتر كليون ريكتو الفيرسو. هاد لو فيشي ديال المونتاج تخليوه هو لو ميم يعني تبقاو دوبليكيوه وتغونوميوه وتبداو تبدلوا غير ابارتيغ ديال لي ليان. تسيليكسيونيو لي ليان وتبداو تبدلوا غير الريكتو بوحدو عاوتاني تسيليكسيونيو ديال الفيرسو تبدلوا الفيرسو بوحدو وهكا تبقاو تخدموا بلو ميم فيشي بوغ تو لي كليون. شكرا على المتابعة وكنتمنى يكون توتو كان سهل وعجبكم. عندكم شي اقتراحات شي اسئلة خليهم ليا في الكومونتير وشكرا.